جنو انت حكي حامد تدخلو ويامي لي يمو حتى نغفر نتحلم بك علم نتينفر مسحار يخمو وزينس نبدا ندس تجرينا شعرن فيلمن كهون كان زغل يسيا تسقاي كوايلوي بقعات انت عليو ناي كوف ديسيبلين تاعلكا ناي غزي مسواء تتخفل تكونكا نراتت انت زي كونكا درست تجرينا أبي يبتعو كون لعلش تذكركا وقت ملصو نخي تخيل حدا قدب غير اللي ويسيات سكاي بني كفي كلهم باويان كاني حدا با يفريسكو بدر مكا هبطم تذكرك Wait, why is this on the towel? From the bath? It's not the tub, it's the line underneath. I never... Construction doesn't just need workers, it needs leaders. Britain is experiencing an infrastructure boom. At GBS, construction management is about learning how the whole build comes together. You'll find out how to plan a project, manage budgets, and keep work on track from start to finish. Site visits and hands-on experience will teach you how the real construction projects are delivered. And you'll build confidence to step beyond site work. ليه تعمل كون تصرفيها سئل من بتقرينيا خلد بلولومبر اندحر نيناس تفوتوا خونكم أبزغتكم وجزا بزعبو تزاربو نيناس تقبرون تسألوا خونكم كأني تتزاربوا أزمتكم سخلت ملعب هاي تزاربوا كأغللكوا لعنتكوا سبصغيلوا خد من بتقرينيا سكروا خلوا حوال كلمة أي تبكى أبكال جزا بزعباي ناس تقبرون الحماق تزاربكم كأبزسك ود جزا مثل كم ود جزا خوفي الكاس هاي تكاتروا ويا تمسي حجي نفس السبيعة خالد سبب سؤال خمسة أمم قاتيو إلا ملأت بكا إن عقد فتوى كاتو خوينو ويتقبر دعوة سلكاتو خوينو أو كان الجزاء خيرو قا تكنا قريز قبر تخيلكم حافظوا أي كالكم كاتسليلو أو كان الجزاء خالد زاربو أو زمت شغم كاسي أي تكاتو يأتمسك كيرا سيمبل كانوا لجي كبلا كاسي تايس كعندي يلا في حكيته وديكم ده وديم تقول ما يعيركم ما سلام كما يقول كده عن تنشين كويس يا كان فندق ما جاب كان تايم وقت لا بزاوازي فان رايزنج هنا نزارب زلنا بنزي ده ريزلو جا أستراليا نقلنا لنا كسفن مصرت مخناتهم تودك أنستيو قداي زخنا كاب حادث رايلي كونه يجي شدش هنا نالله شدش وحسام متنا الله كله تجيب كتاتن تبديلن قلبله ناي تحنت تراينا سمينا نيرنا شدش هنا ስለዚህ ሸለል ዝባል ጉዳይ ኮነን ቤት ፍርዲና ከነቅርቦ ዘለና ቤት ፍርድ ቀርብ እንተ ኮይኑ ወጻይታት የለናይ ክክሰስ እንተ ኮይኑ ጊዜን ሰዓትን ኩሉ ነገር ወፊና ስለነኸይድ ዘለና ያ ንስይና ብዛባ ፋንድራይዚንግ ኢና ንዛረብታ ጎፋንድሚ ኣብ ናቴ ፕሮፋይል አላ ስጋ ሕጂ 2,120 ጥራይ ተዋፅያ ዘላ I don't know جي مسكول ننتنا هنا عديل نجبر هذا يمت قال حسب هذا يمت قال يجبر تعرف وات قال ماله مسكول لحد غيره قال لي لا يكون مالتي يا بتوين شدام تزبنا بحرفي واحد واقعها في لكاي انت يدو غيرو ريخيو زي ن دكنستيو سيدي ምናልባት ተከታተለ ቀነህ ተቋን ያቂቲ ሁሉ ሆነታ was risky تدزارو زربا ጋንድ ሆነ ዘረባይ እጅኻ ቀድመ ሓደ ቪዲዮ ተሰደደልይሲ ኣብ ግብጽ ቤተክርስቲያን ነራ አቃጽሎም ክልተ ቤተክርስቲያንም ገለ አቃጽሎም ሓደ ጊዜ አው ዘለው ነቲ ፓድረ ዲዩቲ እንታይ ተባለ ቀሽቀት ኢሎም
إذا كلتا واحد خيجبراتي بداي وتيو إرترا هم قبضهم قبراين على مريلوس كوميلو تزاريو قاليو بعرب قاليو هذا تقرين يعجرو مالك تردخني سلزي ودي حاجي دما وتيو زي نجر مسكونات ودي حاجي وتيو قلت تزاريو كنتن قالنا خابزيهم زليلو تزارو وزروا كله سني ليه بزاوينا خلنا للسنينا اسكي سيناي ودي حاجي تزارو كسمحكم مي post gera nere anto esmahakum nere hadegenya it narration natu dos de nazel lo narration hadegenya amani ko bidu zara وعندني منشمو ودا حجيسي بينو يكونن سبات لي هم يوم تمزل عفو مودو مازي سميو نولدنا سيدي سبعو أبو حقو قبل يسوسيو قريسيو قريسيو أبو حقو سعيو كم يجرنا عقل إساباقا سيدي أبو حقو قبل تتعرفينه إنتين قرقا مقراط أقام يقول أبو حقو كدفن عقا أوزيون أبو حقو قبل أملاك مقراط أقام دبالي يقول المقراط لحر زي بساباتيو انت يمسك تدرو إرقا عرباوي تهجر بشرعيات تمرح يسعو ذرنو شيدريس أوزيون كموز أمسلو معلا زي بلو سبات كله بكل اللو نفس منا بسرعة سلمان تابران دو كمان دفدو غني دو قبل اللو شيكتريس على نايتي إيرترا ونسي أجانا بلوكم اللو سبحان وزي نقرنا دو أنا مساي حاكي ترايو كالي عبد راي سرحل كمقراب نعي خاركو أيدالي يقناني أيدالي سبحان قوة أقرنا أتبارع أسامين كريسان كبارع أيدالي يوني كنا سلام كنبر الفقر حكيم رحانا قبلنا نولي شرعية بلونالو شرعية كما حنا شرعية كازم مالك القرآن مالك الكريستيان أوريدي أصلاً كان لها مالك مثلا تاريخها كيف الله تقراص تاجها تقراص قبلهم تقوم تزيب بالكماني يا قرقري شلو كلهم تعقبهم نحن بشرعية أنا مرة احنا مساعدة نترى أسلامة يزمان حدو مدف يزمان حنا نقولوا بعشي قدري أيمانهم تمثيلهم نسل منا أقراوي عرب نمقبر عرب أزكاة يزلو كب أسلاني قرابر الصوابهم أجندائي أبتلك أبو فيلم بعشي قدري شلوكم تمع بيتي أبتلك ينزلو ثم دكتورات أنتي إيميل أختي سترجي كده هو أطلع كبروفايل بسول كايسر مي أيندين Yeah, أنتي specifically the message وكان سبزي بدها يسي هذا ناي جهادوي زهنا organization نسي support جبرو لازم هنا نعطم زملكتهم عقل قارينا لنا جون أستراليا نغيل له نهر زين رايزين كتيرو نهر حاجة سرقيرو ناو كنت سرينا وكان جقا حجي كم زي نسو بخاري نقدر كي توصلوا بزحت زلكم كلهم خلقكم برك حادث لاماي ندرس حجي سقاقيو ود حجي قمت للجيو قمت حق سدايبو حجي حادث لاماي جن ولا جيجا انكلو يحلفوا خبو اكاديمي لاماي تلسخوني أبزي كنزغناتي تزارت جندك حجي كنيك عندنا مش حدا درز بتحسني حو مش كم ما أتسا معهم نساوالكم وداوم كنت قبل واسني حو كيفكم مان أبدا نحدنا عند حداني تسا معنا كمبيوتر تقصيله قديت هاي شيء آخر عن جزان لا مو أمر لو لا ما لو إذا حكي شهر زبالكا يا مسؤولي القوات زالب زنبارت مالسيو زعبا أنتي بس ما تحب قدوش ناس ناجرو إذا سبكانيرو يخايف تخرخونكا أوكي أنا أما خيمويلو أوكي أبدا ساعات شدشت أبدا ساعات أيسرا كم حدا جميل سبيق الله أوزيل أبدا ساعات زلو يلعى سبيق الله أنا أملا خيمو تلفنا عايزنا هذا خيتم لكم زبل أب زت ساعات يجرلو بس ما تحب قدوش راتا جيري العاء كشن نفاق جميل النيرو جالي عظيم كنتو سبيب دقيلو عندنا قوالان ستيتي ادمي جالي وسنيخا مجمرا كو حديثو عيري غيرو أنا يجب زاوة متعف كدو تبو جريد فلت عبد تيولوجي كله تماهيري كله يا تماهيرك بحالو تماهيرنا هي الموضوع تيولوجي هو بدم تفيري تكنده دي تيولوجيز كله فلتعي بمولو تبعي بحالو تماهيرنا هو كاب زفترة اسكاب مودا رأي الناس كله فلتعي متعف كدس
ሕጂ ነብዓልና ቻሌንጅ ኣይገብሩና እዮም ነቶም ሂዶም ሓድሽ ጀነሬሽን ኖም እዮም ኦልሬዲ ቶክሲክ ኣብ ሃንጎሎም ከም ዝኣትዱ ነገራ ደቂ ኣንስትዮዮም ታርጌት ዝገብሩ ተረድኽኒ እለን እንተን ናብ ሊብያ ግዳይ ዝኾና መዓት እየን أجي أبزن هاي قبلكم تدلي أبزن 282 زمان لكم بسخ لنا ما تحقوا بس ما تحقوا بس عندنا مالت هاي مالوس ناويك أمنتنا غيرنا مالت هيكون يا أبزن لكم هاي مالوس كفلتوا ما تحقوا بس ممكن أنبو ما تحقوا بسكم أنبو كنتوا كسوق لكم حد معرف كنتوا سوق لكم حد معرف بحسك وين كان يوحنس بحس الحادثكم وسي كرجعكم سب وكير بسعر خرستنا مالتي وين كان يوحنس كان بجنب تسكع مدة بوبوا نيش معرفه anyway هيجينا up to fundraising كن من لسمو سجاه هيجي خما يدلا دارجة 4 ساعات كوسويسنا ماشي من الواتساب نستين نجوز اللوج اللي ملا هيجي قدام جزء خمسين بين عده كاتري اللي ملا هم يرينا whatever كم تي دونيس كجبر زدليسب قليلينو زياسي أب كل تام حالت قلنا ملس متوجه تنيرا كلها تابوتين ين I don't know تزين كنا GoFundMe contact نجبرينا نزيد تواتش إذا لو نجبر refund نجبرينا كيس كنا عشينا باي باي إلا وداينا نجبرينا شاو زاد لا تني chance معناته we need to get a support if we don't get a support the expense could be like early like one as you could be this one expensive تتابع عندنا أستراليا مالتك مودها عالم يوريخي تتكيد راي حاموشة شكلها هتقفل تفلايت كم ممكن دايم كاب تيجريو almost 4,000 جراملا 4,000 condition symptoms جريو كاب زخد كيد كاب كندا خد كيد كاب أوروبا أوروبا يحسري ناي سلسلة 400 دولار في الليلة لكن أب جاكرتا جل ملة ترانزيت غيرك سو هوا ناي ملو مع الترانزيت ايربورت ولا التتولين anyway جن الساعة نغلبوكم زدل سبورت جبرونا هنقول أزار بريمنا هنا أزمة كم كسرسو جل ملة هم زجبرو تبلغنا في سبورت جن ولا تيرانا تجاهج أكيد في زي عوان سلسلة شخوان كنا بلاعيك علنا مالك I don't know what's going on. Yeah, I understand. That's fine. Correctly, na azi tiwaga zakfeleka azi. كتسمى معلك عن كل نجار. ولا تبغوا فاجئ من هذا أخذ سوري تقولهم بوشتني أنا أترفيكم على شو أنو خبرة عشان أبنات كذي أفضل تعرفكم just give just give up even I will never give up I'm telling you I'll never give up even if I don't get money alright assalamu alaikum يونا حاوي نمو داخل تداري بحور انتاج كنتي انتاج حدا نقر سننا تستيب باي ستيب تقبر لك أبتنا تسب حسابات تقصد تقبو معتي حوي حدا ساعات لك 6 ساعات تقبر له أبتنا إذا حدث كأنا كنا ندخل تقبو تسب لها انتاج ديسك أمم قسم بحد زارب تقولي سلتوي منا تزناتنا بصح قزيز أسمي القلم ديخا شاو أمن بالدنو ترايد نتس حدي دبنا تقول سرعة يومني أبتنا حاجة دخلنا لنا حاجة راح تزارب مالتي أبتنا على نورمال كان زي دخل أنت تكون على جلس سبلون قزيزها وأنت تقدر محاشة معناته كان نفس الجميع كان الناس كم تدخل زنتايو ندخل أولا إذا حتى ذات واحد جاء أبتنا كان تاشم مقص الديجيتال إعلانه بدكتور أنا بروح معتي إتما جنهم صاروا سألي حبزون ومالت أبتي وسوسني قبل وقت زي أي سلتكم تزبرنا يا أن أكثر من مكان كان أجدينا إذا أمين كانوا توعد أي سلتها درس قبل كيف تزحوي معرها. Yeah, thank you so much. As the مسكين سلتي حاجزكم من حاليتكم. As the مسكين thank you هوات. يغني لي. ولا عشرت أشوفينا حاجزة. حاجزة. واحد. عشرت عشرة مز يعني حمش الحمسة مز يعني. يا تنام يا رايك على ناس. سلام. آمين. سلام.
أملاك مسنا علينا أنا كحد غير بتعمل بدي سكة كله تتجربوا زلهم بتعمل زنات وكله بحب الإنجاز في كله بيسوي من أربعة أنا زلهم بشارع أحد من الرحلة يتصلوا زفنا من يجرا من تيجي بالبر خلينا نجرا زوجي سلنا كلنا نجبر لا أي أكثر سلنا معها أبطال الجزائر الحريفة أبز الجزائر المشونكا سلازي سبيحة أنت ممكن يرويها يا ترديني ما سلازي نحن عندنا لنا خنفسهم من هذا حين كريرنا لنا ولا كريرنا لنا خنفسهم استفاد من كذا نقوله يا ما من حسب الشيء اللي يس يس عندنا زيت قبر زلها بسلا عندك استحواذنا أنا عشت واحنا زقبر زلا أكثر فلو يبغى قبر زلها نقدر عندي إذا جوها معنا أبتكرنا تسجيل نقدر نحرر لنا أكاونت ما من سجل صوته ردي كان يا حتى أنترينس حتى كابتن ناسي أكاونتي ما يبغى ليش اللي هذا قبل له مالك أبتدي ساعات من أنت راح الشر بدلنا نحن بغيت بدو كل الانترناشونال thank you كريستيان هاوي thank you عزيزي مسكن كستايو تحلو أجزاء بقى أنا تقول أنت رايسي نجزاء هزقد فلو جزاء تي كله تعب كلمة سب ذهبني موجس أو كلمة العتي ذهبني موجس لاتي دم كريستوس حليفو على لي زم ولا حنتي من علوات نجيز يسيدان كل أنت بالغيري بيتي بقول خفتني it's okay تجزاء هرزة على كاميشن عندها كفت من تهينو بكان عيدني كفان ولا عيدليني يوناسي عيدليني كيد ندابلو جزاء هرنا نقروسي كيد سجرد بحرسي كتا زعمل اختي عما حلال فندابلوسي يوناس تحاويو بمركب جيرو كحادم لهراي عمودتها انتاي كمزقاتمو كلنا نفلتين اسلزي ولا انت كزدف ولا انت دلخو وشت ايقبرليني زخاك ابو زعبير يردعني مغناتهم I feel responsibility and credibility and نتنيها واتي دماء تزقاتمو كوناتات سلز فلت مثل لا أنا تعمل كويس كيف تمالي وإنترفيو نيرنيسي نحنتي خافتنا بتحنت قدا يزوفونت يا عم تعتنا عملتيو بك أحرش يجي برايفسي الليني مساخ اللي قال مليلي أزوج أي مالتي خاب تيك توك مولو ما حد رسي حميمة ويلي بك أهم سرعتي حميمة كله تتلعب كمبيوتر يدرسه بويب كامين عن الراحة ساتنجرين عن الصحفة ويب كام كهري كورد قبره ريوايند ناقور كندا سما في الصحفة نيره ودسب كندو تساوي له كا سايبين تسميني وتابي انت اللي نحوي السودان كم كم دوا سدوا ليبيا كم دم شوا كم يجرانا مسلمنا عملت كم زعتوا جل ملك دي تاريخ يسمينك جسي ينحو وقعت زارواي تعالت يا حنت لحد نجرت مدركا أبي أجندة دفوت ردلو زحزنا كان يقول نسوي مجمرتها بزي جسدو بدن لا تباهي مستجمرة زعبان متحف كل القرآن يسوي جبهات إثيوبياوي مثل القرآن مسلم مشاطئين دفوت أشبي قدام موت مشقالها بدور بتجرينيا تا تربيكان كون حريم نورو بتجرينيا تا أحوال جميل من تجري القرآن كفل الجمرة القرآن ما يبحث متاعي مسألة بنزل مستشفى ما هو مستجمرة عند يجري النساء نبوالدنا أتاك مقدار جميل قدام يجمروا بالجماع ويزبهالسك أبي ما تيجي تقدر هذا أدين أنا تقدر أبدي غبا أكلها تقدر تكون من تايم كون جين زينك ربيكان حدا تحجنا تعيش من شيء أحد من جبتي نستل ستسبه اللي حتاتي ربيكان تارجت جيرهم يعني آمين أسود فدت مش كريستيان لو على مش كريستيان لا تزنا مش كريستيان معك مسلم جدا لا شيء يجوز مسلم أولد الحمد لله جبت ربيكان وتهد ذات ما تجي رمضان حلو السلامة بتي ما تم مصحفهم اللي هزي حكينا نجد مبروك نجيب وسرجة أماني
نوالد من مثل لكن ولا حتى بيصير والد كنيسة نعم أعتقد كبار جميل بس لا يتا نزوم ولا حتى أبنا تفوز بالمسلم أول شيء ذكرت عن توجدي فرد الله فوق الطريقة الثاني أبغى ليبيا عايز نبر وتعالوا وتامي أنا زي أقول نجار سجاج تراما هيزني مغنيتهم دكات ده هدفته مسارات تسوى وعمون قد هنداول كنا نجارفو ولا تدسم سفسي مشالو بكام في مايند سيت ناتو أزيو ساي هذا سب تراما زلو سبتي ناتو هو زهالفو هو تاريخ عبقوسو كبخمي تبجسو من تاي درجة ويتشغل نو خمان تهانغولكا فاكتور بتامين أخاون كونسلينج اللي كاي كلي لايفان تسمو تورش ناقا شوكي تدبركا جي كلي بكا ممكن زي لا كتزارب بكا أنسي I feel confident مساقا خزارب سي confident تسمين بكا كله لا وشتاق نقركا إيه لا مسنقرتني كل تخونتات تزقات أما خونتات أنا بكا أخسي خوينة بكا بيزي تبكي عجوهن داولكو قرم لي أخسي دقورا نجي سغايو دامي and then كهاتي connection من قستي اللي نديو زخلو خمزي عنات كفتشام كندس هجي نديو هجي أكم ذا حجر أبيروبا أختنبري جون مفرر عمت أني text message مت أني بدل مت أني قال بلا تبلني هجي فينا ليبيا تراما إذا عتيا عندنا خا أبيروبا خذ كثاتنا سر جيروم لالو بكا كمان جيروما يدولوا تكس غبروا لا قال من مونتا هون كاين بقى كم زسل زغبروني قال نجر سل ده حزو يفرارهم يوم وجه خنزير خزار وايد لينا نسدراي نقال ملا كله in case of emergency contact سلازلهم باي كان ناي نسدراي ده قال ملا لا وزق سايرة و جو confident غيرا دوا ويلنا قال ملا مستوى الراقي بنايا and the counseling قال ملا لنا جي فليت أميو أجرا ياتاك كغورني بزماني أقول نجار كغورني أمجد it's okay Xavier دما مساعد له تعقلي Xavier مساعد ولا حد no one روستا أنا هقولك Xavier أملاك مساعد جوكا ده رسمي كي تكون سدست الشخص لا ملح متى كم صرح لا أنا بكرة من هاي ترى يمشون يدو أمر يا نسي كبير زدل توم donate تقبرو في بمورال بتسألوت بقول نقدر تهجزوني أبغى نكون دم عزيز مسكين thank you so much كومي على الله فتشهن ميتن إسران هذا على الله شو منتميتن سواء شعتن دولار تريفوها سلسلة بنا US شديش ميت US دولار تريفوها بنا كندا دم خندوم على تيو زي سلسلة مسملت بدهري نري at least 8% of our ناتي بروفايل عندكم زي initiative ويدما زي تبغوسو نتوم قداي زهونو دك أنستيو بتفنك زي هيزو موزلو استراتيجي نان فتح نمنغاس نزل زي لما بيتفردهن أوروبا عبد المنغست أستراليا كستات المصر نو زملكتي سلذي كم فاونديشن إيريتال ليجال إيد فاونديشن إلنا نحن مصر تما برنامج أبو أخير عنه سلذي كم زيانة قداي نت كم تقولنا وتينا إلى نعم ما قال نخانه نتوم زبدلو دماغ كلمة بيت فردي غريبنا كم قبلنا كندي كبت على نتحاجز إسرائيل هذا شيخ نايتي إنه إسرائيل مش شيخ أنا أمريكان دولاري عندنا عفر كمان إناسي بكاسب كهجزنا خيري جابت مجمارو يبزو دشجر نعمة عبت فرق مسمعت أنا كندز قديلنا بليز ده خلوا لنا هجي كندز قديلنا خلوا لنا كذا كان عفركي أيوة أنا at least 5% إسرائيل 7% أنا بيت سب ستايم جبرة هجي كان شو حتى percent يبغى يزيل لذي please support us and God bless all of you. يغني لي تقدر فكم ناب جل أعرف كم اللي فيه جماعة مدي في قصة
معاد صحفي زلني جزي خليك أفل عمن جا شاعر له جاي شاعر له نقول لكم عبد لهم thank you so much Chento Azmarino I mean Amazon I think they تزاروا له I'm sorry يا غيتا عبد العلي دلها ناي العلي دلخي لبي زلو فلاور واحد ميت عندهم ادلكم وقتكم الو على غدا سلام يا ناس سلام كريس I think that you have سلام كلكم السلام سلام يا تزارب كنا من يا تزارب كريس يا تايدا قلت لي يا ناس سخدر لك كايدا في صباح نقوسين كان هذا خوينو نتهزي أب حدا نخسمر في انتاي الرأي لك إن شاء الله هجي تقول ذلك نهاية مانوت ولا نقبل ملا أو رجعت أنا حكانا عليه قلنا ملا قلنا قمت تقول إن شاء الله تعرف كايدا لك إن شاء الله بحق حسب قال لي خلي هذا أنا زلزلي. أوكي. على جي جينا عملت هتوديو ولا ريتوديو ولا نوراديو سلامديو أي رد عنني جي أو رجع دها حيمانوت كده قمت بالله نعم حيمانوت كده دي عنن نعم أو رجع خير دي جينا عملت أو رجع ويخاف بالله أنت هون كا كم تاي تبغى إسكاهم كتولين يخيكا إذا أنا إيرترا تبحال حاجر في أنا توليد أبى كلها كحاجر السدة توليد أبى إذا معه توليدكم زعبهم يهم ننهركم تفعلتوا يا زمالك يا نجار أنا حاسة أنا تجريني أي خوان يفلت سوايسي ديزارب كنت تجريني على زارب سي أورا جاي كهاني تبغى ليدي أتبعنا هايمانوت أنت بالكاني دم سرزي بهايمانوت أيكون نخصه بتزغو بروجبن إن أنا من قصدي أستراليا نتر زلنا مالتي فلذي إذا كلير كجبر كاتسال سيتي كم تفسها تزارب كايو كريف تسال سيتي ناتي تقرب أو كرم 234 سوات إذا كاميرا أنت تخفت لي من مخان كانت تزفلت كادس مبالين كاميرا نقفات جنتاي قلت شيء إن شاء الله أبياس نمتاي يني عمو يني حتى بيني ريكاني غاصب مسحات حتى مش على غاز عوا وراجلنا حتى الغاصب غات عواويو إرتراوي اللي بتكلو إرترا غم غاز قالوا نحن كاب بيدو خفت سواء نحكم كاب بيدا بيد كتاب كيف تجمع بلينا كيف تجمع لنا نبان نقدر ولا أنا خفت الكاغلي كيف ناتو بعد كان أنا كده أمر أنا كان ناتو تقعيكم كنا بحق يتلقطوا لكن حق بمقطعوا أنا سواء بحق الغيط سواء نعرفون كذا يتلقطوا لكن كذا ناتو بيرتا تحرم لها حتى ناتو بيجيب بيرو خفيت كاتزار وهم حزب الله كان في الكاريتي حق ترد لك سقط أمن لك حاجة كلا أنا حق أمني صبغ الله هذا عرب صبغ يرود السبزي صبغ غيره لو أنا كاتب غيره كريستيان كم جمرة مسلم أنا كحتى كأمانة كتايو أنا قلت لك أقول معنا لا أقول سنم إرترا ومخك أنا إرترا وكيل كحتزار بمنتهى بيرو خفت تزار بكار يعني إرترا فيديو كفت يجي أدل أي مكان يحتزار فيديو كفت تغفت دي أي تغفت نفرح كفيل كات شيء سواء يكون كان كفيل كات شيء نسخة خمسة بيتي سواء تكون كات ريدو حطوا دبان نقدر عايز هبهم يوم نقدر كاسين كم زوم ما مثل النور سواتهم نقدر كحدث كونفيدون صندوق حدي بلغين أمن أبقى لما لقي أمن حواسنا ده طبعا شواس أبزموتي وزعبا وراجع وزعبا كلام الزر يا كريس براون اللي خابر فايل مسكا فايل مسكا تردي أتك حسن جت مسكا أجندة حضور كائن جديد زلوا تزاريبهم تزاربوا قاموا إن هذا أنت أي حدا ينقص حضور كائن زلوا تردي كان فريه كويس كامي فريه لو تساويسي إذا تخشيش زلوا الكسر فريه لو إكا شباب زاودا جناب هايمانوس تغيراي مسلم سلزو هون كودل مليلو مستم اسلامي هواسنا غبا حسناي
تردهاني مغير ذا غيروا لي انت ايسمعك يعني يلي حد نقدر كده اسلام عواتنا كده اسلام تقرينيا ابيرترا مسو بحنسا نبلع بحنسا بسطينا نرجع ابزي من قبل له يبتبالاچم دلو نرجع نحنا اب هيمانوت عادي عين زارنا بحقاونا من حقونا كوكاوم نحلنا خمسه دقائق عبي ابيك في دفتنا يحصلوا انت عدل كيدو يا كمان انا جبر هذا ميجي هذا كمان هذه على اكسبلين غير اللي اوراجاوي هله مالزل ولا فينا يمت نخينا هجز اجندا قبولنا نسي يقولك ስለዚህ ሰፖርት ግበሩና ከወጭ ለዲና ሀሀብ ተዋትሪ ገረው ዳይሬታ ሰላም ከመይቀነሃ ከመይቀነ ወላ አርገ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ነኝ አንተ ኢንስቲትዩሽን ተፈታሐነት ዩኒቨርሲቲ ኦፍ አስመራ ይላብ አበሮ አሁን ሀምሳ ሃይስካም በሐዲስ አበባ ሴንቹሪሲ ብዛባ አውራጃ $4 ያ ስለዚህ ጾቦ ሄዳሎ አግዙና ይናል ብልደለና please donate what you can everyone አብዘለኩም ሲ ወላ 10 قرش 20 قرش ገለሲ ይጠቀሚው ሰፖርት ግበሩና ስጋጂ ክልተሽህን ሚትን ይሳን ሀደኒ ሎሚካ ብዙይ ተዋጸን ጀማዲ ዝበዘህ ዳርዳ 600 ሚሊዮን ዶላር ተዋጽ ይደለ ናይ ሂጂን ፕሊዝ ገና በሂጂ ሆን ተስፋ ነገርው ፕሊዝ ዶኔት ግበሩ እሳይ ከብል ዝደል እንዳወጣው አቲኻ ዳይሬክተር ኤፍሬም ድንቅ በጣም ጓሄድ ሰላም እግዚአብሔር ምስኩላቱን ይሁን የኔ ሁላቱ ማዘለው ሰላም ኤፍሬም አዲል ሰላም አለይኩም አሞን ጋቴ ቴኮ ዶላ አይቆነ ተዛረበ ያ ይሁን ያብዚ እስከዘለሃ ናኻ አመን ገተኻብ ዘን ክፋት ከጋት መካንዲ ግድኒ ኻ ማለት ሓደ ሰብ ሕግ እንደህራ ዝኽብር ኮይኑ ሕግ ተሓሰባት ልቃስ ይብሎም ስለዚህ ብሎም ከአናኻ ምክንያት የምዝደል ይዋላ በመጽሐፍ ቅዱስ ካሪዮ ወላ በዓለማኻ ሕግ ክጥዮ خبيث طلع على دوركو بكان ما معته الى تزويرو انسو يغريت على تزخون يرو دوركو بكان ما معته الى تزويرو نايم حرت هنا قلنا بهلو عملنا محرت بهلو مالي اجي زيك العالم هنا ግን حج ስለመድና ሰባታ ይካና زحاي زيك العالم ማለት ኢናን ዘይት እዚ መሰልካ زحاي አስፈርታ ኢናን ዘይት እጂ في ማገር ከዘና ናኻ ለና መስሉና ካይዶም በጣም ማለት ነው ለና شجام في إسرائيل كبأسنا زي بقولوا نقولي لا أنا حلو ملأ من جابير مثلاً أنا حلو كل فشل ملأ من تعرفهم أجري عقا أنا تجاري جلس تران هاي جلس أنا بلا خلو خاموز كم جاي مثلاً لهم أجندة حزوم لا تعيش كذا لها ما لا تسلم إذا كيس الحبر كين مثلك أي حقرني تني تعمد إذا حسب أجي بالنسخان يسلمنا أنا كريستنا أنا يكون كان سر هذا حقين حقاونتنا اب عالم كنبشالو سب ሃይማኖት ከአምኖ ልዝብል ሃይማኖት ቦታ አለው አዳ ሸፍተፍ ኮይኑ ወይ ካን ኮይኑ ህዝቢ አخبار حق ኮይኑ ወይ ሓደ ሳይክራትሪስት እንደር ኮይኑ ግድን ተናስ ሽግር መስጠት ዛረብ ንጉሪ ንፋፋ አቂብ ካሉን ዘላለም አውሽት ሀገር ካሉን ክትከይዳ አንበር ናይ ሰብ ኢንታታት ወይ ሽግር መስመጣ ቦታ ተቀይምካን ሰብ ተሳቀየሉ مفكد حق يلن نزي برهان عالم قدس باولوس كزارب كله حماق انك تقبر زلزز عالماوي كل منفساو حق يلن شي حماق تقبر سي ايكون املاق زفتر شي سبونا يفقد الكاني حلنا غاونا يفقد الكاني سلزو نفخا برت اكيد نتخد كدس قباكا زي اقباب كابعال وسعي كابعيمانت وسعي እንደገና ድማ خمس مثلا هر كينو انا معني حقازي خير يكسب كايمانت حقازي خير سلمتاي نهر تبايلو ونسبكو እግዚአብሔር አምላክ በሰማዩን ተቆረ እንደር በዚህ እኮ ማዓት ይሰደድ ማዓት ከዘይ ሰደድ አሰሪ ሰደልካ ነሰብዝኮ ሰባህ ወንጌል ነዓመት ሐዲስ ካይል ካይ ፍራዛ አይከልኒ ስጋብ ንሕና ክንዛረብ ከልና ናይ ገብረ መንፈስ ቅዱስ ኮ ቀደም ገዳም ዘይኮነሲ መስጊድ ይሪዶ ካዳ ዝመጣ ሰቢ ማለት ንሱ ጥራሕ ዘይኮነ ተሐሳባቶም ናበግጽ ከም ዝኸይዳ ይርደካኒ ስለዚህ ንስኻ ነደንደቅ ንስቴ ሰኸያ ዘላው ዳልካ መሲኻ በር ማንም ደገፊል ካዝ መጻኻ የለን ስለዚህ ተማ ብዘለኹም ካ ቤተክርስቲያን ዲ ህዝብ ዲ ጥረስ ንቕንዕን ሓቂል ካን ሕርት ዋጋ ኣለኻ ካብዚያ ትጀምር ማለት
ስለዚህ ሸክ ኢድሪስ ኣብዚ መጪ የቅሬታ ይልኳን ዝኸውን ሕማቅ የተጋገ ዘውፃ ወይ እንተዝኸውን ኦኬ ኣይበለን ከም ዘሎ ይቅፅል ክንደይ ንሕር ዝሳቀያ ሃልዮም ኮይኖም ግን ሕግን ኣይገዛርሱ ፎርሙላዎ ማለት እዩ ስነስርዓት ሕዘካይ ስለዚህ ጎይ ሰማይና ሶሪ አሞጋቴካ ኤፍሬም እንታይ ክብል ደለ ይመስለካ እሱ ጥራይ ይኮነ እዚና ያ ግብጽ ቤተክርስቲያን ቃጸል ኮሎ እቲ ቀሺ ጳጳስ ወለ whatever ተቀተልዎ ቆም ኮሎ ኤርትራ ከም ግብጽ ልክ ከም ግብጽ ልጎ ዝብሎ ንሱ ኸማን አቢ ገበኒ ከመ ይባልን ከም ኮመንት ከማኖ ቻት ዛሮ እሱ ተሰኒዱ ማዓት أنا بلك أنه أنتو إزارة نيرسي نالوات سمعان زنبركا حاجة ولا مثيلات النيرة دارا على في بوستم زغبركو بوستو بشتيت إيفا شديش تجد نفسي ريكورد جيرين أب ويب كام إنترفيو ناقبركو نبيت فرد زخانين من الوقت حمدا حاجزوني منجست أستراليا نزيوم سوات بعقالة بيت فرد زغربو متغينو بقى بعد المكان تزيكونه بأونلاين زوم دلته مسكراين تزجات أمام كونات مالك زسكاك سقايو هذه يعني بن even أبيرم as connection على مزلك لذي هذه جبني orchestrated زمانة جبني بجبنا هجك كهتاتيو عزين مين بعد المجرى يكونن ببيت فرد زعرنا عندما أكل مجابع خمس لسيو أول هاي بيت بلا مجابع أنا يوني تنادي كومنت انتايو تقول أبزر ما تخلصي أيمانة هيكون النار يكون أيمانة متعب قدس ويقرأني مستحيو تخاطيكا ترى لها أمن ترى لها يتأمني بداية سبعون فلسفة نجد كم زيرو تزيكو بز قصلا نعها تجمير كهذا الخانة كان توصل فلسفة نه بزو حيل بزح تبعت كعتكاي عدم سير تراوي خاتي هذا لها مسخان ده صحاب بزح كستايز قدريو ولا أيمانة حاليوم بزح إن شاء الله نعها ذات كها بدأ جزدلي أنا خلنا كذدلي تكير مش هيك كم زار وحساباتون مرجع زلوا حسكا بحب خطرة عمزة لك من قد خير لك لحر أنا خلنا نقرأ كذا دليل تاي مالك كتب رخوة دليل نسبت ذي كوين بينها غير رخوة yes أنا بزي كاب زجاجة من يخلنا نقرأ كذا ليه أنا ولا حنتنا أيمانة إلى سرسكونكو ولا أنتم متكو ولا أنتم بلكو سمعت الناس إلى يقبلوا صارنا حتى سمعت يخاطهم زمان قلت أخلنا كذا ليه أصدقائي كرامنا بقى أنا كريستيان كخوني يزدلي أبي حتى نقدر كثير كهذا الدنيا أنا بقوله كذا زلوا خصوصا صنع مبيدين قصدك yeah I know أجي إذا تري زلها هاي مالك أدي مسجد هذه 400 مالك أدي أنا تشخ بتوعني مستقاربني أنا قنعنا مسجدني شالوا مسحب كلش كساري أما جرشة أول نفسك كلمة نفسها حسب الله المسلم أنت قاعد تصبح كلهم تمام زلوا حبشة مسلم سلزنا برنا كاب الجن يوم عدمي بالكان زبري مالك أنا أدون كير نعز فرح سبعة يوم قل معرق من سلزغنة نصاوم توصل لها كتزارب كلها خاميرها تغيرك بيت سب كاب زلوا قرباب زلوا مغرب كاب زلوا تزي كوينو تعمى حدا بيني هذين حق خطبل كلها أنا حدا سب كم زي كله نتي حقي كترت عمها كان تفريط نصب السدايز بول سواء أنا أقول لك هذا اللي نقدر من قدها حدا أزيد بعد حتى كي خلاص ما تدنقا نفسها نسترخاون قال إن شاء الله ما كلنا تزلوا عن برهم في كايتن بركب لك هذا اللي سلسلة برتا لهم كتحب الوقت الذين خنزين بسلسل كتابة كنسوة رزلوا أصغر من قدها تحب زول عمرك تجاجوا ويقباني زحونا ده يبسألها ندرس عقل زي ولا سنتحب مسنتات نسيقل نيرتراون نتيتكم دي خلق أخلا وأنا نيرتراون نزبط نزلوا نسيق إسلامي بعدنا خعب خلقه براين حرسنا براين حرسه أمرعنا خدنا أمرعنا عندما سيء بب هايمانتنا ولا أنت قلنا سيد نحرد بعراين ترى لي بسمام ترى لي بسم الله إله تفقرنا هنا خدنا صغير ديرنا أذن سمت أجن عرب أو هاريز اللهم عليك مثل يدسي كم زخونا له قطبح له قتل له خمس له زبل تخيله ودار هذه تأخذ زي تبع ماله سلذي إزتات وعجا سلذي يقولوا مستحبرة تسوون سلذي كيد تحقق خطب كتك مسين وبوري زي عبير دانيا في سماء دانيا مدرج الكاي अब समाज गौरल का बाली फरारी अमद्र गौरल का आर्या गिर दान्या गौरल का सवाद गिर गौर अखबार حق خا गौरल का माने ስለዚህ حق تزيل لحدا كاين فرتكم كم زبرس حق تزيل سنه سرعه كايتنا كل تغبر قول حكم يسمعك ስለዚህ قتل برت نفع انا ونا قلنا لهم thank you نغم جانا ساقيا نحق ذات كاينا مالي
Thank you يغني ስለዚህ ሀሌዎትን ሀገዝን አዘይደ መስቀል Thank you so much ሀወይናቴ አናውን እንዳው ምናልባት አጥቂ ናቴ መደብ ምሸት እንደህር መጽሐፈ ጠይሙካ ወላ በክስታክ እንደዘልካን በቃ ወላ ብዙሃት ሰባት እስራኤል ከነህግዚ ነው ምን እንደው እንዳን ፍሬምወርክ ወገለጥ ብለውሜ ዳን ስለዚህ ናይን ደልጋኒ አበ ሀገር ሀዘልሃ ወኪል ስለዘለ ሁሉ ማህበር بيتاخذوا خاخوديم ابي هاجر اجي جيشه እንደደለሁ አብ ከመለሰ ለካናዳ አጃቤን ካናዳ አንተ ኮይን መንበሪያ ካናዳ ዝነብሩ ክልተ ዝሆን ደክ ማህበር አለው ወላ ሽወደን አለው ወላ በልጅም አለው አብነው ሰው ከፍሲ 3 ሜትር 4 ሜትር ተባለው አጅደ ለሃይ ሀገር ማለት አብን እርዝ ደሊ ኮይኖም አለ ቴሌፎን ውስጥ ይጻፈልካ أكن حاول أقدفه دايركت غابي تاخو خاخولي. Alright, thank you so much. أنا اللي سددي عجز بك تليفون سدد كاي هراي إفريما thank you. سلسلة نبتناري تمسي Oh sorry. Nah سدد مليسكا sorry أوريدكا I'm sorry. Nah إفريما سدد اللي مليسكا. هو عبد ناتكا program ياتو باني إفريم. Okay, ready to do okay. I invite Doris. Now, I'm not Ephraim program to make a come on. Sorry, I already yeah. No, it's okay. It's okay. أنا في ولا the guys بقى. No, program to go to the hand, I'm sure. كل شيء له. خمسة ساعات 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 كل شيء له بنا إسرائيل. لكن هم متأرست عند هرمة هذا عام كافسوت هون يكون شعو بتم هذا زغاف دليو بوشتي أبي هذا رالو تليفونه متصلهم هذا زغاف وليه. ماذا زي أنا بزل خلاص أبدي 4 ورقات قام $250 أوصل كل يسوي ما حد يجوم عليه. Yeah. كان هذا إسرائيل almost إسرائيل $500 بقى كله يكونن. نيشتي بزوج يكونن تبع غزرة غرنايا. بزوج كذا واحد تنان كمان. بديني ناجرنا. بقى. أنا نايم مشت كم أكاينا ونابت program كا. ولا أنت بتعتبر دور مش يمكن تروح حق شخص ولا من صدر جلو يكونن. Yeah. برت أنا ترى برت تتنكا كأخذ كاس دلي إحنا أخذنا سؤال الغرس ولا كنا عند برمضان مقولنا مرحيو يحط كل مالتي نتفعل أجل سدر جلو يكون أنتم حواتنا مسلم دما سلسلة من الناس كله زي كونس وعجب بتقولون يركم يا أنتم مسرح بردون يركم سلسلة زي نعمل لكم دلي thank you very much بروسند. Yeah, thank you. All right. With the plan, go ahead. شون كلهم كزاربوا مو برنامج كعطي من أي كندا ساعات 10 هذا or 2 now okay ناي مش ناي ليتي مالتي